ابو ممدوح معنا، اتركوا عناصرنا وخذوه. تتركوا ابو ممدوح بحال سبيله، نسلمكم اثنين من عناصركم، بتتركوا الباب مفتوح وبترجعوا لحارة المسكي، بنسلمكم اثنين التانيين، غير هالحكي ما عنا. موافقين؟ حرر العنصر لنترك ابو ممدوح. وين العنصر الثاني؟ بيت امان يا بي. العسكر صاروا على الجانب الثاني وعم يستنوا عناصرهم.